فيديو الظهور الأول لوالد حليمة بولند شاهدوها على البحر من دون مكياج. نشرت الإعلامية الكويتية حليمة بولند على حسابها على تطبيق سناب شات فيديو قصيرا ظهرت فيه برفقة والدها، وهو ما أشارت إليه من خلال التعليق، حيث كتبت: أنا وبابا في عيد الأب، الفلتر يموت ضحك، وأضافت: عيد أب سعيد. وتفاعل مع المقطع عدد كبير من المتابعين، وتطرق الكثير منهم إلى الشبه بين حليمة ووالدها، ورأى بعضهم أنه كبير، فيما أشار آخرون إلى أنه لا يمكن تبيان ذلك بسبب استخدامها تقنية الفلتر. وذكر فريق ثالث بأنها خضعت لعمليات تجميل غيرت ملامحها. ويشار إلى أن الكثير من الانتقادات وجهت إلى الإعلامية بسبب ظهورها في مقطع فيديو في وقت سابق تحدثت فيه عن حزنها بسبب إلغاء موسم الحج هذا العام كإجراء احترازي من أجل الحد من انتشار فيروس كورونا المستجد. ولفتت الانتباه بتطبيقها المكياج الكامل، وهو ما رأى المتابعون أنه غير مناسب للموضوع الذي تتطرق إليه. اليوم صعقنا وفجعنا كمسلمين بخبر إلغاء الحج. وكانت حليمة بولند قد أطلت مؤخراً بدون مكياج نهائياً في عطلتها العائلية الصيفية على البحر، حيث اصطحبت عائلتها في رحلة على متن يخت بعد تقليل إجراءات حظر التجول المفروض بعد تفشي عدوى فيروس كورونا حول العالم. يذكر أن خبر زواج حليمة بولند كان قد أشعل مؤخراً السوشيال ميديا لحرصها على إخفاء هوية زوجها، ما جعل البعض يظنها أنها قد تزوجت من الفنان السعودي خالد منقاح، ليقرر الأخير نفي الخبر بشكل علني، مؤكداً أن النجمة الكويتية هي صديقة مقربة له.